Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salut à tous, salut mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. Merci de nous rejoindre à cette nouvelle vidéo dans laquelle on va continuer notre corrigé d'examen régional de Salak Netra Rabat, Inch'Allah Ta'ala. Donc, كيف ما شفنا في la partie الأولى شفنا la compréhension ودرنا l'étude ديال التكست وقرينا النص وفهمناه مزيان. دابا غادي ندوزو la langue et communication. Donc, la langue ou la communication. Donc, s'il vous plaît, la première question relie les deux phrases en exprimant la cause. يعني غادي نربطوا ما بين هاد جوج ديال لي phrases وغادي نعبروا عليه بلا cause يعني بالسبب. Donc, s'il vous plaît, les voisins n'avaient vu personne. يعني الجيران ما شافوا حتى شي واحد. Il était, la deuxième énoncé, il était couché à cette heure-là. دونك هنا خصني انا ندير واحد لو تيرم اللي كيدلي على لا كوز. دونك سي فو بلي انا راني كتبتها تمامي وما قداتنيش الورقه. دونك سي بون. دونك شنو غادي نكتب؟ غادي نجي وغادي نكتب لا بروميير فراز. لي فوازان نكبر لكم الصوره شي شويه. لي فوازان نافي فيو كنقل داك نافي فيو personne. دونك هنا ما بين هاد لي دو فراز خصني ندير انا واحد لو تيرم. كاينين بزاف ديال لي تيرم با اكزومبل عندنا باسكو، عندنا كار. دونك نستعمل انا لي بغيت. دونك هنا نستعمل باسكو il était. دونك انا ما نديرش او لانني عندي او التقط لي مع اي لانهم سو سون دو فويال. كندير لابوستروف. il était couché à cette heure là. يعني في داك اللحظة كانوا ناعسين. دونك لي فوازان هذا la première question ديال langue 2. Donc les voisins n'avaient vu personne parce qu'ils étaient couchés. Donc الجيران ما شافوا حتى شي واحد لأنهم كانوا ناعسين. دونك هاد الأولى هادي هي لا كونسيكونس، سي لا سوبوردوني هادي ديال واحد لا بروبوزيسيون برينسيبال كتعبر لنا على لا كونسيكونس، وهادي واحد لا بروبوزيسيون سوبوردوني كوزال كتسمى بروبوزيسيون سوبوردوني كوزال. دونك نمشي دوزيام كيسيون. دوزيام كيسيون شنو قالوا لي؟ قال لي relie les deux phrases en employant si ou que. خصني انا نستعمل هاد لو تيرم وغادي نشوف نربط ما بين داك جوج لي فراز. سيل فو بلي واحد الملاحظه اللي هي تري امبورطون بغيتكم تنتبهوا لها مزيان. دونك دائما انا فاش يعطيوني سي ويكون عندي دو بوين يعني واحد الكلمه تما، دائما كنجي لهاد البلاصه هادي وكنقلب على واحد لادجيكتيف. هنا كتكون عندي ادجيكتيف كاليفيكاتيف. كنقلب انا على داك لادجيكتيف اللي عندي وكنحشيها في وسط داك سي و كو. دونك غادي تجي ما بين سي و كو. دونك غادي نمشي انا نقرا لي دو زينونسي ديالي. سي فو بلي بغيتك تركز معايا. هنايا عندي مسيو بروتس était célèbre. Son dernier livre était épuisé dès sa parution. يعني انا فين عندي لادجيكتيف هي داك سيلابر، هي هادي هي مشهور. دونك انا غادي نجي لتما وغادي ندير سيلابر. دونك انا باش نعرف نجاوب على لا كيسيون ديالي غادي نكتب لا بروميير انونسي. مسيو بروتس était si داك تري ما كنحيدها ما كنكتبهاش. سي بون سي وغادي نزيد هنا célèbre que son dernier livre était épuisé. Dernier livre était épuisé dès sa parution. يعني l'apparition هو تاريخ النشر، هو الإصدار اللي صدر فيه.
سي بون. دونك غادي ندوز لا تخوازيام كيسيون. دونك سي فو بلي ركز معايا، عندي في لا تخوازيام كيسيون هذا سؤال خصني نجبدو من النص. سي فو بلي غادي ترجعوا للنص، انا غادي نكتب لكم لا فراز وانتم غادي تعرفوا. relève dans le texte une subordonnée relative et entoure le pronom relatif. دونك قال لك استخرج من النص واحد لا سوبوردوني رولاتيف، يعني واحد لا بروبوزيسيون اللي فيها واحد لا بروبوزيسيون سوبوردوني مي بشرط تكون رولاتيف. حنا عندنا بزاف ديال لي كاتيجوري ديال لا سوبوردوني، لي بروبوزيسيون سوبوردوني منهم كاينه رولاتيف اي اون تور لو برونون رولاتيف. ونسطر انا على لو برونون رولاتيف. دونك سي فو بلي غادي نمشي انا للنص وغادي نقلب عليها. دائما داك باش تكون هي برونون رولاتيف شنو خصو يكون عندي؟ خصو يكون عندي واحد، خصو يكون عندي انا واحد كي او لا كو قبل منها واحد لو نون. دونك انا فاش مشى للتكست غتمشي تقرا alors il cherchait le moindre indice qui pourrait l'aider dans l'enquête. دونك alors il cherchait، غادي نجي لهنا وغادي نكتبها alors il cherchait un indice, le moindre indice, je m'excuse, le moindre indice qui. غادي نكمل لكم هنا كي. دونك غندير نعاود لا فراز باش تفهموا. دونك هذه واحد الجمله اللي خصني ندير لها لاناليز. دونك سي فو بلي طوندي لوغاي. alors il cherchait، هي كان كيبحث هنا المفتش كولومبو. il cherchait le moindre indice qui pourrait، la phrase عندكم في النص رجعوا لها، qui pourrait l'aider. Donc باش تشوفوا لا phrase مزيان، je m'excuse. alors il cherchait le moindre indice qui pourrait l'aider dans l'enquête. يمكن dans l'enquête. s'il vous plaît. غير باش ندير واحد لاناليز. هنا عندنا دو فيرب في هاد لا فراز. عندنا لو فيرب الاول سي لو فيرب chercher، وعندنا لو فيرب الثاني سي لو فيرب pouvoir conjugué في l'imparfait. دونك لي دو فيرب conjugués à l'imparfait. دونك alors il cherchait le moindre indice. هنا عندنا هذا هو لو pronom relatif سي كي. علاش هنا بعد شي مره كي كتجينا برونون رولاتيف؟ علاش؟ لان قبل منها واحد لو نون. سي فو بلاي لو ان قبل منها واحد لو فيرب ما تكونش هذاك برونون رولاتيف. دونك مزيان. غادي ندير لكم واحد الدرس ان شاء الله تعالى ديال لا فراز كومبلكس باش انكم تفهموا ونعرفوا لي ميثود دو لا سيباراسيون انتر دو بروبوزيسيون. دونك سي فو بلاي هذه هي لا تخوازيام كيسيون. ندوزو لا كاتريام كيسيون. La quatrième question اللي عندي أنا هنا c'est mets les verbes entre parenthèses au temps du passé qui conviennent. هنا عطاونا واحد الباراغراف وعطاونا دي بليزيور فيرب وحنا شنو خصنا نصرفوهم في لو طون اللي يناسب المعنى ديال الجمله. دونك كون لانسبيكتور كولومبو اريفي، هاد لو فيرب اريفي خصني نصرفو في واحد الزمان. لي كوريو هما الفضوليين كي سو تروفي بري دو ليو دو كريم، الموجودين في القرب من الجريمه. غوغاردي ان كور كي جيزي سور لو سول. دونك قبل ما نسميتو نشوف لو فيرب اريفي لو فيرب غوغاردي فاش خصني نصرفهم. دونك quand l'inspecteur Colombo arrive. Donc عندي لو شوا واش نصرفو في واحد لو باسي سامبل ولا في لامبارفي. دونك نصرفو انا في لامبارفي. علاش؟ لان لاكسيون ديالو كانت كور، يعني الفتره ديال الوصول ديالو كانت في واحد الفتره معينه من الزمان وتسالات. دونك واحد لاكسيون اللي تسالات. دونك غادي نصرفو في الباسي سامبل. arriva. Donc quand l'inspecteur Colombo arriva, les curieux qui se trouvaient près du lieu du crime regardaient un corps qui gisait sur le sol. يعني في ذاك اللحظه هذوك الناس اللي كانوا مستطلعين على الراي ولا الفضوليين اللي كانوا كيشاهدوا الجريمه لا شافوا وبقاو كيشافوا ان كور. يعني هنا خصني نصرفوا في لامبارفي، يعني فتره المشاهده ديالهم بقات طويله. انت فاش كتمشي تحضر لواحد الدباز ولا شي حاجه كتبقى كتشوف الدباز من الاول حتى الثاني. دونك واحد لاكسيون اللي عندها واحد لو طون اللي هو كبير. عندها سي اون لونغ عندها واحد لاكسيون لونغ، يعني واحد الحدث اللي مطول. دونك هنا كريم هاد غوغاردي غتمشي لي كوريو. دونك خصنا نصرفوها في لا 3e بيرسون دو بلوريال. غوغاردي
اي ان تي. سيل فو بلاي راني دابا ندير لكم ان شاء الله نكمل لكم تتمه الازمنه وغادي ندير لكم كيفاش ندير نصرف انا اللي ما كيعرفش يصرف في لامبارفي كيفاش ندير نصرف في لامبارفي. اي بوندون كيل انتيروجي في القصه اللي كانوا كيستجوبوا ولا كانوا كيتحدثوا معاهم، دونك هاد الفتره ديال التحدث كانت مطوله، دونك سيت اون اكسيون لونغ، دونك حتى هي غادي نصرفوها في لامبارفي. انتيروجي انتيروجي ضروري خصني ندير واحد الاو هنا وندير ا اي ان تي هنا اي تي. جو ميكسكوز لان عندنا هنا ايل نصرفها غير في لا تخوازيام بيرسون دو بلوريال. روغاردي انتيروجي نكتبها لكم هنا باش تبان لكم. انتيروجي ا اي تي. دونك هذه هي لا تيرمينيزون د لامبارفي. هاد او زدناها هنا باش ما نقراوهاش انتيروغي، وهذه واحد الحاله سي ان اكسيبسيون بحال لو فيرب مونجي بحال لو فيرب نيغليجي ضروري كنزيدو دوك او باش ما كنقراوهاش انتيروغي. سي بون. ندوز هنا زيد واحد النقطه نمشي لا تخوازيام لا دوزيام باراغراف. La quatrième verbe, un jeune homme sorti. Donc, c'est le verbe sortir. De la foule et déclara qu'il avait vu le coupable. يعني خرج من الحشد. لا فول هو الحشد. sortir عملية الخروج ديالو كانت بواحد خرج صافي، يعني تسالات لاكسيون، يعني ما كانش واحد لاكسيون لونغ، يعني سيت اون اكسيون كور. دونك غادي نصرفو غير في الباسي سامبل. غادي ندير sorti لو فيرب sortir وهنا ان جون نوم تخوازيام بيرسون دو سانغوليير غادي نصرفها sorti. دونك الباسي سامبل وان شاء الله غادي ندير فيديو خاص بالباسي سامبل لان لا تيرمينيزون ديالو كتبدل، هو واحد الزمن اللي خاص غير بالكتابه. دون لا فراز سويفونت souligne la subordonnée. غادي نسطروا على لا بروبوزيسيون سيبوردوني puis écrit ce qu'elle exprime. قال لك اسيدي سطرنا على لا بروبوزيسيون سيبوردوني وعبر لي علاش هي كتعبر. دونك سي فو بلاي il demanda باش انا نعرف لا بروبوزيسيون سيبوردوني. دونك دائما غير باش نتفكروا واحد المسائل الدراري ركز معي. عندي واحد لا بروبوزيسيون. كيسكو سا فو دير بروبوزيسيون؟ لا بروبوزيسيون في le côté grammatical. Donc, la proposition égale un seul verbe conjugué. conjugué. Donc, la proposition هي واحد الفعل مصرف، هي واحد الجملة فيها فعل مصرف. Donc, phrase simple, une phrase qui se comporte un seul verbe conjugué, mais par contre, la phrase complexe, il se comporte de plusieurs propositions parce qu'il عندها بزاف ديال الافعال. دونك غادي نجي انا لهاد لا فراز. الفعل الاول il demanda des renseignements aux voisins pour savoir s'il avait vu واش يقدروا يكونوا شافوا une personne passer. دونك s'il vous plaît عندي هنا لو بروميير فيرب وعندي واحد لو فيرب الثاني اللي هو avait vu. هو نقرب لكم مزيان باش تبان. عندنا لو بروميير فيرب سي demander, la deuxième c'est le verbe voir conjugué في البليس كو بارفي. دونك عندنا دو بروبوزيسيون، يعني عندنا جوج الافعال مصرفين ما عندناش دي زوتر فيرب. هذا باسي ما مصرفش، هذا راه سي ان فيرب في الانفينيتيف. سافوار في الانفينيتيف ما كيتحسبش. الافعال اللي كيكونوا في الانفينيتيف راهم ما كيتحسبوش. دونك انا باش تكون عندي واحد لا بروبوزيسيون ضروري خصني تكون عندي الفعل فيها مصرف. سي بون. دونك انا عندي جوج الافعال. غادي نعزل لا بروميير بروبوزيسيون اللي هي هذه من هنا حد هنا هي سي لا بروبوزيسيون برينسيبال. وعندي هنا لا بروبوزيسيون سيبوردوني كتبداني من هنايا. هاد لا بروبوزيسيون سيبوردوني هي اللي نسطر لكم عليها بجوج سطور صافي. حد هنا هذيك لا بروبوزيسيون برينسيبال. دونك انا شرحت لك ولكن الجواب هو هذا من هنا حتى الهافين. سي بون. دونك هنا سي لافي فيو سي عندنا تما داكسي كتدلنا على لانتيروغاسيون توتال. لانتيروغاسيون توتال. مي هاد لانتيروغاسيون واش هي ديريكت ولا انديريكت؟ باغ اكزومبل قلنا علاش انها كتعبر ما كتعبرناش على ماشي دائما سي كتكون عندي فيها واحد لا كونديسيون ولا واحد ليبوتيز، مي هنا جات كتعبر على واحد لانتيروغاسيون. فاش غادي نجي انا نجاوب سو كو لا سوبوردوني اكسبريم سي اون انتيروغاسيون. يعني سؤال هو سولهم. انتيروغاسيون انديريكت بلان ديريكت ماشي ديريكت، يعني يقدروا يكونوا شافوا انديريكت توتال. هنا في الانتيروغاسيون عندنا واحد الانتيروغاسيون اللي هي ديريكت وعندنا واحد الانتيروغاسيون اللي هي انديريكت. دونك باش نكمل انا التمرين ديالي نمشي لا 6e كيسيون. ا بارتير دي دو énoncés suivants emploie certes mais des pointillés pour exprimer une
concession. دونك انا باش نستعمل هنا لا concession s'il vous plaît غادي نشوف لكم ورقه واحده اخرى خاويه باش نكتب لكم فيها لا فراز باش تبان مزيان. دونك حاول تركز معايا. دونك هنا عندي la première énoncé. La femme de Monsieur Brooks était la première suspecte. هي أول مشبه بها. Elle avait une excuse. دونك أنا فاش غادي نجي نكتب داك certes ضروري كنستعملهم في الأول. صافي الدراري ركز معايا. دونك غادي نجي لهنا غادي نجي لهاد لا بروبوزيسيون هادي في الأول غادي نكتب certes. Certes la femme de Monsieur Brooks était la première suspecte mais وغادي نجي لهنا للوسط وغنكتب mais وهنا عبرت على لا concession. دونك فاش غادي نجي نقراها هنا مزيان غادي نثبتها لكم. دونك certes la femme de Monsieur Brooks était la première suspecte mais elle هنا هاد غتردها هكا صافي غتردها elle avait une excuse كان عندها واحد الاعتذار. C'est bon. ندوز la septième question اللي هو السؤال التالي. La secrétaire aurait tué Monsieur Brooks. Donc qu'exprime cette phrase. علاش كتعبرنا هاد لا فراز هادي. Donc s'il vous plaît la secrétaire aurait tué Monsieur Brooks. بغيت انا نعرف هذا فاش مصرف s'il vous plaît. هاد الزمن هذا c'est le conditionnel. C'est un temps composé, le conditionnel passé. Le conditionnel passé, شنو كنحتاج فيه؟ كنحتاج فيه l'auxiliaire être ou avoir conjugué au conditionnel présent plus le participe passé du verbe. غادي نشوفو حتى هو في الفيديو ديال الازمنه ان شاء الله. دونك هادي aurait tué يعني ليبوتيز فرضيه لو انه قتلها. هنا لو كونديسيونيل باسي كيهضر لنا على واحد الحاجه اللي صعيب ان باش تولي توقع. دونك لو انها لا سيكريتير لو انها قتلات مسيو بروتس يعني تقدر تكون هي يعني ماشي هي اللي قتلاتو ولكن واحد الاستحاله لان ما مرا تكون. دونك كون كان هي اللي قتلاتو مسيو بروتس يعني هنا كدلنا على ليبوتيز. هنا كدلنا على ليبوتيز. وهنا سيل فو بلي غادي نكونوا سالينا لا دوزيام بارتي ان شاء الله من هاد. نتمنى يكون الفيديو يعجبكم وراه كنتعذر على التصوير اللي هو غير لائق لان راني شاد التليفون غير بيدي وكنحاول نشرح لكم باش نوصل في اقرب وقت ونكون قريب للكلام كاع. دونك لا تخوازيام بارتي ان شاء الله غادي تكون عندكم في حتى هي مع هذا الفيديو مباشره. غادي نقراو غادي نشوفوا كيفاش نديرو نصوبوا واحد لا نوفيل اللي هي تري امبورطون وعليها 8 بوين s'il vous plaît. دونك كنشكر بزاف اللي تفاعلوا معنا في لي كومونتير وسمحوا لي تعطلت عليكم راه كانت عندي واحد الوعكه صحيه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته اي بون شونس ا توس. ولا احتاجوا شي حاجه خليونا في لي كومونتير اي حاجه بغيتو تفهموها انا موجود. السلام عليكم.